سايين مادي secteur 4 secteur 1 24 sur 24 عيشة va mal. قول لي زعما نتبع الحلال ولا الحرام؟ عايش بين المصلي والمنافق والبطالة، الرافي ولد quartier يطايح قدام الدار. نفس المشاكل بينه وبين روحه، هكا الظروف خلاته ما عادش فاهم روحه. نهار والليل ف engrenage مع ال famille، مرة يمشي يسرق مرة هارب من البوليس. 17 سنة هذاك قاعد الراب، عشت حوم الكاتو خلتني نغني قدام المالي. فديت الخاطر le même geste، chaque fois وقف قدام نفس الباب. قول لي وقتاش باش انا اموري، علاش هنا ماضي برشا عباد ما يحبوني. ما بين اندادي ما نجمت نعيش، خاطر الدنيا هذه للزوالي ما تعطيش. الصيح عندي عامة في الدومانة، فكوا عليا من الافرا خليني نغني على حسانة، خليني نحكي على صغري وعلى ايامه. mon cœur brisé عندي برشا كلام. وين ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في قلبي bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. السيلة تلقى خولة جريح عليك، تلقى كان الغدرة وكان شكون يحكي ليك. ورقة والسيلو يا ماليك تشكيت، la souffrance ملكتني صباح وليلة. Dis-moi je fais quoi, je pense à quoi, j'ai pas de chance aussi ici y a pas de رجلة. عيشة مرة الدنيا قسات عليا، رغم هذا الكل ما عنديش الحقرة. عيشة دراما ملا حالة، عباد تمشي تصلي من بعد كيفك الحالة. خويا dégoûté عندي برشا وهامة، عندي سنين ما قدم بابا خطوة قدامه. ما تبدل شي ما عندي شي في الدنيا هذه ما صورت شي. هاي MC تحب تعيش bien كي العباد، اعرف اش تخالط وابعد على الافساد. وين ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. هاني تعذبت وكلام الناس ما حملته، jusqu'à maintenant قول لي زعما شنو هو الحل. عيشة مقتة مادام ما يفهمك حد، زعما نتعدى ونعمل فيها ما على بالي بحد. سيينا مادي 74 71 l'album dédicace Mister لاك groupe Apocalypse. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. لا تحومتي و كل ما تجي وتشوف كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. كل ما تجي وتشوف نلقى روحي hors sujet، عايش كيما يجي ماشي في طريق bad boy no. زعما بالظروف العين تشوف برشا فيها برشا دموع في طريق الحياة boy. لا تحومتي و كل ما تجي وتشوف.